بسم الله الرحمن الرحيم. وش بيك بنتي؟ وش بيها الطفلة؟ وش بيك؟ وش يضحك فيك؟ خلاص ميا حبسي. مش قلتي انا راح نقصر عن جديدة تقعدي وحدك في الدار، كان كلمة كتابي ماشي خير. لا لا بنتي، انا راكي في دار مانك، تضحكي وكولي وشربي وديري واش تحبي، عندك الحق الطفلة يا ناس. ملي قعدتوا نتوما وجهكم مقلوب واش صاري؟ شوفي مع وليدك، هو مالف يدير l'ambiance. ما ديروش عليه، عنده يومين ماهوش مليح وليدي. العشق واش دار فيه؟ يعشق يولي يدير هكذا. انا البسوش تما صرا له عفسه صغيرة يولي هكا داير. صرا له عفسه اقعد وليدي، اقعد حنوني، اقعد وليدي، اقعد. كملوها وحدكم. صحيت الف حل، صحيت. هنا الهربه سهلة. ماما يا اخي ماشي زعف عليا. ما تقلقيش حنونه، ماهوش زعفان عليك، مازالو صغير برك يزعف بالخف. واش من صغير حم بابك؟ السيد راهو شارف. تاخذي راي يما، زوجيه. زوج انت ومن بعد ساهل. عنده الحق سيد احمد خوك، اتزوج، على ما تزوج بنت السي رابح هي ميتة عليك، شحال هما يبعثوا لي؟ زعما بك انايا ولا بك السي رابح ديري معاها l'affaire، هيا بيناتنا. انا كي نحب ندير les affaires ما نديرهمش مع الرجال. انا خممت عليك وعلى مصلحتك، حبيت naviguer لك حاجة مليحة، يماها راح تحل محل بزاف كبير، خلي زيتنا في دقيقنا وش بيك؟ نعم ولادك الله يبارك يفتح لك واش تحبي، مازالك مع les affaires. خمسة في عينيك. هذا وين؟ وين كنتي؟ يا ميا نوضي نوضي سلمي على جده ونروحوا. مازال ما شبعتش. عندها الحق، خليها تاكل، خليها بنتي. على بالك هاد المعارك من الصباح وانا نعجن درتهم على جال بنت وليدي، خليها تقعد شوية. خير بابا وهنايا. واش قلتي؟ قلت لك خير بابا وهنايا معانا. انت وحشتي باباك روحي شوفيه، باب الدار مفتوحة، واحد ما حاوزو، هو ساكن في هذيك الحومه تاع الميزيريه، زعما هو ملك وحنا شياطن. Normal خو، normal، خاف يجي وتطيح كلمتو، normal. طيح كلمتو مع ولادو نتايا. Oui خو. صح صح صح. اما استنى وليدي، وينك رايح؟ مازال ما شبعتكش. نعيط اقعد. دوك شوية نعيط لك سيدي احمد. هذا نموت وما نشوفش ولادو. ليش جديدة راني هنا. سجيني بيا بنتي، وقيلا حنكمل عقوبتي معاك. نوضي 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 نروحوا الجنينة بنتي. قلت لك نوضي.